فرغناها هنا. هاجر ساره شا قالت لي؟ قالت لي ماما الا تحمري لنا هذو الفخوضه، زعما قالت لي فرغيه من ال sachet، من البوسه، وديري يعاود يزيد يحمر. وانا قلت لها لا، تعرفي علاه؟ خفنا la sauce هذه لا تنشف، حنا نبغوا la sauce هذه. عندكم كي ثقيله، وريهم بلي المرقه ثقيله، وريهم عندك، وريهم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة محمد صلى الله عليه وسلم. ما تنسوش دوني l'abonner في القناة اللي حديتها، اللي هي يوميات شهرزاد. ما تنسوش، حطيت poste باش ديروا لي abonner. يعني قالعه سني، يعني مضراره، غير راني واقفه. normalement صارت ديري الحشا. البارح والله لو وصلت شريت الحريره البارح، خاطش البارح قلعت سنية normal. شو قلت لي؟ بلي قلعت ديري la soupe. روحت قلعت 3 سنين ب 600 mille، ثلاثة تاع السنين تحت ب 600 mille. هيا ما نجمتش انا، راهي دارت لي، راهي انفلاميت لي. لا ما يحسبوك ما والو. شا بغيت ندير هنايا؟ ما تنسوش ديروا لي abonner وما تنسونيش. القناة وصفات وقعدت ماش كاع تطلع، وما تطلعوهاش مليحه، اقسم بالله العلي العظيم واني مريضه والله ما تطلع القناة و les abonnés، خاطش هودتوا لي كاع ال rating. لو كان les abonnés ما تزيدوش يطلعوا في وصفات وقعدت، نبيع القناة كبيرة كاع ونخلي قنوات صغار. ايا شا بغينا نديرو؟ بغينا نديرو زيتون اكسبريس. اني مريضه، الزيتون تاع هذا même هذا وصفه رمضانيه، وصفه. حطي الملح. même هذا وصفه رمضانيه، هذه ديري في رمضان. الزيتون انا كي نشريه بعدا نديره في الماء باش يسمر. صح، شنديرو؟ قضي في sachet de هذه كيسموها de شواء، sachet de شواء، هذه كيس شواء. حلية مليح مليح مليح، خليه مليح مليح مليح، خليه هنايا وجديه وخليه. دروك شا ديري؟ جيبي لي زلافه كبيرة. شا ديري؟ عندنا زيتون، عندنا مغرف تاع فرينه، عندنا مغرف تاع دهان، عندنا شوية تاع زيت، عندنا الكروطه، زوج حبات كروطه، عندنا les pilons، بعدات شرالي les pilons تاع الدجاج، عندنا حبه بطاطا، راهم يشوفوا في البطاطا وكاع، عندنا حبه بطاطا، عندنا سنة تاع ثوم. دوك نجيب حلي القجر الزاوج تلقي ثوم، ولا خلي ندير ثوم poudre. ça y est ça y est، عندنا ثوم، عندنا ديري انتي سنة تاع ثوم، عندنا ورقة تاع نص قرفه، شط تاع بصل، وحبه بطاطا باش تشبعنا. صح شوي فيا هذا في رمضان شوف. غير كاس تاع هذاك الصغير تاع الزداج اللي طاوه هذاك تاع القهوة. اللي تبغي شيله، تبغي كاسي هذا ربحته في ال paquet تاع القهوة. داك كاسي المفضل. صح، شنديرو هنايا؟ شنديرو؟ نقضو، رفدي الزيتون، رفدي على حساب ما تبغي تاكلي، على حساب عدد الافراد العائلة. انا والد بغى المرقاز، انا باغي نقلي له المرقاز. هذا لينا غير حنا، صافي، هذا بزاف علينا. ديري هذا، حطي les pilons تاع الدجاج، شوفي مليحة، حطي les pilons تاع الدجاج، شوفي مليح، حطي الكروطه، شوفي مليح، نقعد غير نقول. حطي ورقة الرند، حطي نص عود تاع القرفه، فتي هذا البصله مليح مليح مليح، شوفي فيها، فتي البصله هكا، حطيها بديري ماكسويل. راسي دارني شاب دوري فانا وقاعد دارني. انا عجبتني la tarte شيرات، درت لكم تحلية في وصفات وقاعدة تشب بزاف. قولي لهم كي جات، قولي لهم صافي. ابن تحلية بريستيج في العالم. كاع عجبتهم ولادي. هذه قولي لها تحلية بريستيج. واه والله العظيم ما بريستيج. ديري مغرف ابن تحلية في العالم. ديري مغرف فرينه، شوفي فيا. خير من ديك اللي نضل نشريها من عند l'authentique. عطيني موتا، عطيني موتا. تاع ماما بدينا عليها مليار. واه علاه نروح نشرينا؟ نشري من عند l'authentique. علاه نروح نشرينا يا التحلية بالدراهم وانا نعرف نصنع التحلية؟ بدينا عليها اكثر اكثر اكثر. قالت لي وين تبان ديك؟ انا بالبانان والطوفي النيسلي والطوفيه والكراميل، سمعت لكم الكراميل وكاع. دايرة. ها والله ديروا ال j'aime، ديروا في هذه القناة وطلعوا هذه القناة ثاني، طلعوا لي قنوات شيرات. دعموا المواهب، دعموا لاخاطش دعموا المواهب، ماكم خاسرين والو. ماكم خاسرين والو. واه دعموا المواهب. حبه بطاطا. كي تابونوها. واه، ما غاديش نستغنى كي تابونوني، ياكو طيحوا لي غير في الاورو. ديروا نص مغرف صغيرة تاع موتارد، هذه جديده، هذه الوصفة جديده، حتى واحد ما دارها في اليوتيوب. شوفي فيا، ها انا بديت لكم بالبصل، بالثوم بودره. هذا الثوم بودره، شوفوا فيا، ديري الثوم بودره. شوفي فيا هنايا، لا عندك انتي سنة تاع ثوم، ديري سنة تاع ثوم، معليش، as you like. ديري هذا بصل بودره. شوفي فيا، بصل بودره، بصل بودره. شوفي فيا، ديري الحروف. هذه البيضة شاه. صرا ما عندناش حروف، واه ما عندناش الحروف. يجي ثقيل. واه، هو اللي عقدها الحرور، ما عندناش. ديروا الحرور اللي ما عندنا. البارح كنت نقول لك نشري. هاو بغداد كان برا ما تعجبو. ما عندناش. صح، ديري كركب، ديري كركب مع زعفران، ديري كركب كيما هكا، ديري السكنجبير. الدجاج يبغي السكنجبير والزيتون يبغي السكنجبير. وما تعرفش تقولي خاص الحرور. واه. فكري بغداد، فكري. قال لي شخص، الله يحفظه ويستر، ما تفكرش. انسان. درت الدهان ولا لا؟ ديري الدهان، ديري مغرف تاع دهان. صنعنا قهوه. زدت صنعت هذاك الكاطو تاع القرقاع الصباح، نوض الصباح انا مريضه ونص صنعته، راهم يبغوه بزاف قرقاع، كملوه لي بغيت ندسله العيد. ديري الزيت، ديري الزيت، شوفي مليح. راهم يشوفوا، راهم يشوفوا. ديري الزيت، وهنايا ديري شوية تاع ملح غير على جال الدجاج. تعرفي علاه؟ parce que الزيتون شراه لي الحشيه ودرتها غير الحشيه في الماء، وانا la tension، انا ما نبغيش الملح فيا la tension اختي، ما نبغيش الاملاح انايا. ايا وديري فنجان تاع ماء. كيما هذا نص فنجان، شوفي نص فنجان تاع ماء. هذه الزلافه صغيرة جابتها لي، صغيرة هذه. شيلات الزلافه جاتني صغيرة ما قديتش. خلطوه هنايا. خلطي كيما هاك، شوفوا فيها مليح. فرينه تتخلط، الفرينة مع الدجاج مع كل شيء تخلطوا. شوفي ايوا peignoir بوحه توسخ كيما هاك. شوفوا فيها مليح، شوف فرينه خلطوها. الا شوفوا كل حبه بطاطا، كل دجاج، كل حبه زيتونه تتخلط مع هاد الفرينة هاكا ومع الموطارد اللي درناها. شوفي هذه وصفه والله العظيم لا جديدة، حتى واحد ما دارها في اليوتيوب غير انا، اقسم بالله. وديري كيما هاك، شوفي فيها، دخلي هكا، دخلي شوية زيتون ودخلي les pilons تاع الدجاج. هذه وصفه رمضانيه بامتياز والله العظيم، اقسم بالله لا وصفه تاع رمضان. هذه ديريها في رمضان، الريحة تسكر في دارك، ما تامنيش عقلك، تعطي رائحة ما تامنوش عقولكم. ديروا عليا. وتشبع. تبغوا ديروا معدنوس، ديروا معدنوس، انا حتى كي نبغي نحط ندير. ها شوفوا فيها. شوفوا كيما هاك. تبلعوا كيما هاك. غير تبلعوا كيما هاك وتقبوا بال cure-dent هكا هكا وديوها في كوشة. ها هو plat رمضاني بامتياز. حامي بصح. ها هو الطاجين الزيتون تقريبا اكسبريس. خفي يدك خاطر غادي يحرقك الهواء. اكسبريس بال هذاك اسمه. حزي حزي حزي. هاي فرغناها هنا. هاجر ساره شا قالت لي؟ قالت لي ماما الا تحمري لنا هذو الفخوضه، زعما قالت لي فرغيه من ال sachet من البوسه وديري يعاود يزيد يحمر. وانا قلت لها لا، تعرفي علاه؟ خفنا la sauce هذه لا تنشف، حنا نبغوا la sauce هذه. عندكم كي ثقيله، وريهم بلي المرقه ثقيله، وريهم عندك، وريهم. نزلق صاي نزلق. عندك، وريهم وريهم. ها روحينا عندكم مرقه من درنا فيها الفرينه، عندكم كي ثقيله. عندكم دجاج طايب ما شاء الله، شوفوا فيا. يا بنين. بنين. هيا هاد تولي ديري هكا sachet طيبي لي. ان شاء الله. نبغيكم. طيب.